هلو يا بنات، صباح الخير إذا كان الصبح، ومساء الخير إذا كان مساء. شلونكم؟ إن شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا يا بنات، اليوم أكلة لأهل الدايت، لأهل السكر، يعني تفيد كل واحد يعني مسوي حمية. طبعا أنا شفت هذا تسموه كوسة أو شجر بكيفكم، شفته بالمحل كلش اشتهيته، يعني مصفطيه الصفطة حلو. هو هذا هو أنواع الشجر، طبعا أكو أشكال والله، فأنا هاي عجبتني فقلت ما أجيب هواي لأن ما أدري بهم يعني جماعتي جزء ما ياكلوه، بس قلت أنا أسويه، أجيبه وأسويه إلي لأن أنا أحب هاي الأشياء. طبعا فكرت شو أحط وياه، ما أريد أخلي تمن، قلت خلنا نخلي اليوم وياه عدس وأشوفه طيب لو مو طيب. طبعا ترى اللحم مثروم وراس بصل ونص فلفلاية حمرة ونص خضرة، يعني تصير الحشوة هواي انت ما واحد من يريد يسوي، وهذا يعني أقل الربع اللحم، مو تشوفوه هيك هواي، يعني كلش قليل هي لأن الحشوة ما يحتاج لها هواي. فأنا ايش خليت عليه؟ طبعا هذا حمست شوية لأن أنا أريد شي صحي. حمست شنو؟ حمست لي شوية بالطاوة. طبعا هذا من بعد ما حفرت، أنا هاي هنا ما حافرته، حفرته ونظفته وملحت بطنه شوية ملح هملاي. بكيفكم انتم حسب تردون شلون تسووها. ملحته وخليته على صفحة. جيت تسوي ثرمت شوية ليا وشوية شحم مال طلي، على مود لا اخلي زيت الزيتون، يعني مو دائما واحد يسوي بيه كل شي. بس سويت حمسته بالطاوة طبعا، وخليت وياه شوفوا شو اسمه عدس اصفر، عدس ذاك البرتقالي، مو مشكلة. قلت انا اذوقه يعني طيب مو طيب، حتى على مود اسوي دائما. طبعا حمست شوية ليا وشوية شحم، حمستن حمسة حيل قوية من لما انزلن الدهن مالتن، على مود انا شنو ما اخلي اي دهن احطه عليه. طبعا هو العدس طعمه كلش طيب، يعني بكل شي تخلوه طيب، تخلوه له مطيبات مثلا ماجي لحم، مثلا بهارات اللي عندكم اي بهارات تخلوها. واحد شي يسوي يعني هو شلون اللي يقول مثلا مسوي دايت يعني يحتار باكله، ابو السكر يحتار باكله، والله الله لا يشوفكم مرض يا ربي، ويشتهي الاكلات هاي، فشي يظل يسوي؟ يظل يذوب يعني يسوي له اشياء. طبعا انا عندي هاي طاوة هيجي تسوي بيه شلون اللي يقول يعني هي مال فطار، مال اي شي، يعني مال ما شوفتكم اياها هيجي بطنها، يعني شلون مثل القاعدة يصيرن بيها. هذا من قعدتهن كل وحدة ببطنها، هن 7 6، وخليت هاي الفلفلاية بالنص 6 مقاعد. طبعا جيت احفر الهذا، شوفوا حفرته بالهذا وملحته، ما طلعت انا وياكم لان الفيديو صار طويل. طبعا شوفوا شلون صارت لي، ذبيت البصل، بصل حمسته وياه حمسة مو قوية على مود لان بعد المواد وراها همينة تحمس. ذبيت اللحم، انا لان بايد وحدة اصور، ذبيت اللحم هذا وياه وحمسته. ترى هاي طبعا كلش قليلة المواد انا سويتها، لان لا يعني شلون اكلتنا الرئيسية، يعني هاي الي انا الشهى. اي والله اسوي له افكار على مود اعرف شلون يعني شنو اللي احبه شنو اللي اكله، لان بعد العمر اله حوب. وحمسته هذا وذبيت العدس عليه. وذبيت هاي المواد وحمسته. انتم شو تسوون حبايب؟ طبعا هاي فلفلة كبيرة. شو تسوون يعني؟ حمسوه، ذبوا عليه شوية مي العدس على مود شوية يستوي، وبعدين تخلوه ببطن الهاي. تردون تخلوه بالفرن وتغطوه، تردون تخلون عليه مي وتفوروه على هذا عادي، يعني حتى لو بجدرية عادية، يعني مو شرط إلا هاي. والله وأكلناها، مو بس أنا أكلتها، كل واحد أخذ له وحدة وأكلناها، ونعمة من رب العالمين. البهارات إيش خليت؟ بهارات جدر، شوية فلفل حار، شوية كمون، شوية دارسين، وخليتها ببطنها. من بعد ما خلصت حشيتها، ذبيت عليها شوية مي على مود تنسلق، لأن هي هاي شو اسمها قوية، يرادلها سلق. يا بنات انتن بعد حسب الرغبة، انتم الدولمة والهاي والش اسمه. طبعا هي الشجر مو كل واحد يرغبه الشجر، يعني شلون هو يسمونه شجر فاهي، والله طعمه ما ادري شلونه، بس اكو بيها ناس والله هنا يموتون على الشجر والله العظيم. بس هو الدهن شلون يقول يسوي طعم بالاكل، والدهن يعني شلون يقول همينه بنفس الوقت هم مضر. والحمد لله والشكر. ولهنا وشوفوا الفيديو للنهاية، ومع ألف سلامة حبايبي. إن شاء الله فيديو قادم وجديد إن شاء الله أنزل لكم اللي يعجبكم. طبعا هاي طلعتها، شوفوها والله طيبة، مالكم شغلة بالتليفون بالبوتيتا، لأن كلهم سووا غدا وأنا هاي جيت بوقت الغدا هم جاي يسووها. سويت يعني تاكلوها بالخاشوقة كلش طيبة، واللي يحب الشجر ياكلها بإيده همين، هي والشجراية والله كلش طيبة. بنات إن شاء الله ربي يستركم ويرزقكم ويحفظكم بحق محمد وآل محمد، ولا يشوفكم مكروه بجاه كل جاعد رب العالمين. يا ربي الستر والعافية لجهالكم ولأحفادكم ولزلمكم والراعي بيتكم، وإن شاء الله.